هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في محكم التنزيل: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله القائل في الحديث الذي رواه أحمد: خصلتان لا يجتمعان في مؤمن، خصلتان لا يجتمعان في مؤمن: البخل وسوء الخلق. البخل وسوء الخلق. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن ارتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ويقول مولانا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، لعل هذه الخطبة التي سأتكلم فيها قبل 25 سنة، لكن بفهم جديد، وبأن سنة رسول الله ستبقى ما بقي الزمن، لا تبلى ولا تبخس. اسمعوا هذا الحديث الذي رواه البخاري ومسلم عن سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد يوما فوجد فيه رجل يقال له أبو أمامة. أبو أمامة وحده في المسجد. قال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة؟ قال: يا رسول الله، هموم وديون لحقتني
هموم وديون. فقال الحبيب: ألا أعلمك كلمات إذا قلتهن أذهب الله عنك همك وقضى عنك دينك. قال كلا، يعني يريد أن يسمع. قال: قل يا أبا أمامة إذا أصبحت وإذا أمسيت اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. غلبة الدين وقهر الرجال، هذا نص الحديث. ماذا فهمتم من هذا؟ لو جعلنا الشعب الجزائري في المسجد في غير وقت الصلاة وكان كأبي أمامة، ماذا أنتم قائلون له؟ تسألونه: من يطعمك؟ من يعولك؟ قد تقولون كما قال الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم: أخي هو الذي يطعمني. قال الحبيب: أخوك أعبد منك، أخوك أعبد منك. نعود إلى الحديث. أول شيء نأخذه من هذا الحديث الرقابة. وتفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدود. تفقد، ورسول الله يتفقد مكان العبادة، ويرى رجل هنا تعجب كيف يبقى في المسجد في غير وقت الصلاة. إذن المسجد جعل للصلاة، وبعد ذلك فانتشروا في الأرض، فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. هذه واحدة. ثانيا، أن سيدنا زكريا لما دخل على مريم قال: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله يرزق من يشاء. هذا تفقد ورغبة. فالنبي عليه الصلاة والسلام ما هي الأدوية التي أعطاها لأبي أمامة؟ وما هي الأدوية التي نحتاجها الآن، نحتاجها في عصرنا في وقتنا؟ الناس تتحدث بلغة الاقتصاد، بلغة الأزمة، بلغة الكسل. انتبهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يتعجب كيف يبقى هو في مكان لا يمكن أن يكون. ونقول لأبنائنا الذين يجلسون في المقاهي يبقى بالساعات، وهذه الساعات ماذا يذكر فيها؟ أيذكر فيها الله؟ هذه بلاد هذه بلاد هذه، وهو عنده الأكل والشرب والنعم وكل خير عنده، وعنده السيارة ربما تساوي الملايين. كل هذا لا شعب ولا هذه بلاد ولا هذه حكام. يا الله، لو تفقدنا نحن أبناءنا وقلنا: يا بني ما لك؟ قال: هموم. بدأ بالهم. الهم أكبر مصيبة على وجه الأرض. سئل علي بن أبي طالب كرم الله وجهه: ما هو أقوى شيء في الوجود؟ قال: الجبال. لكن استدرك قال: بل الجبال تهدها النيران، تقضي عليها النار. فاستدرك فقال: بل النار يطفيها الماء. قال: بل الماء يسوقه الريح. بمعنى
كان الرياح أقوى. وقالوا من يغلب الريح؟ قال بنو آدم، الإنسان، لأنه يحتال كيف يخرج من هذه الأزمة. قال ومن يغلب الإنسان؟ قال النوم. أيها السائق، إذا كنت تسوق وجاءك النوم أوقف السيارة، وإلا ستفسر هذه الرؤيا في الدار الآخرة. إن النوم هو الذي يغلب الإنسان، ولكن النوم من يغلبه؟ الهم. الهم، وهذه الهم أنواع كثيرة، أنواع كثيرة حصرها النبي صلى الله عليه وسلم في أدوية. قال إذا أصبحت وإذا أمسيت. ليس معنى أنك تبقى في المسجد وتبقى يعني تذكر، لا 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 لا. لإزالة الهم ينبغي أن تشتغل، ينبغي أن تعمل، وألا تنسى ذكر الله. تبدأ بذكر الله وتنتهي بذكر الله، لكن العمل قال وقل اعملوا فسيرى الله عملكم، موزون العمل. ثم إن يعودك من الهم والحزن، والحزن هذا لا يدركه المؤمن. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. الحزن من الهموم الكبيرة. قال إني أشكو بثي وحزني إلى الله. والحزن يأتي بعد المصيبة. إذن حاول أن تحافظ على نفسك. أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من الجبن والبخل. قرينان هادو يمشي مع بعض. البخل والجبن كلاهما يمشيان. كن شجاعا، كن شجاعا، كن بطلا، كن ماهرا ليزول عنك هذا. أعود فأقول ما هي الهموم التي يرتكبها، أو ما هي الهموم التي مسلطة على الشعب الجزائري؟ أقول لكم الهم والكسل. ابحثوا عن العمال، عمال البناء لا تجده، الفلاح لا يجد من يعمل، الكل يبحث ويشكو. ما بال هؤلاء تسلط عليهم الحديث، الهم والكسل، نجانا الله وإياكم. والهم يجره الغم. ولهذا سيدنا لقمان أوصى ولده قال يا بني إياك والدين فإنه غم بالنهار وهم بالليل. لا تستطيع أن تنام وغم لا ترى هذه الجهة أبدا. إذن إخوتي، الآن الجزائر راهي ماشية في واحد الطريق نتاع الديون ونتاع الهموم، لأن جزاء لنا. قال تعالى تلك قرية كانت آمنة يأتيها رزقها من كل مكان فكفرت بأنعم الله، فكفرنا بأنعم الله. الخبز اللي رميتوه قلت لكم في رمضان كم من مليون دينار مشى في المزبلة. كيف لا يعاقبنا الله؟ إن الله لا يعاقب بالرجل حتى ولو كان صالحا. قال الله لأهل الكفر والضلال أدخلوا أهل هذه القرية النار، لكن ابدأوا بعالمها، ابدأوا بمن كان يرشدها، لأنه لم يرشدها وكان يتخلى ويسكت. إذن فبه تسعر النار. فلهذا أقول
وأعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل. والكسل هذا له أسباب، ومن الأسباب تشجيع الخارج وخيانة الداخل، فتركونا هكذا أيدينا منفوضة كسل. تعال تخدم، لا لا، تعال تخدم، لا لا. لماذا؟ لأننا نريد أن نستورد من الخارج فنربح من ورائهم الأورو الذي هو قد يعني ماذا أقول، حمق الناس. صار الناس مع هذا. أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل. الجبن والبخل، البخيل لا يدخل الجنة، الشحيح لا يدخل الجنة. وبدأت بالحديث، يعني المؤمن لا يكون المؤمن بخيلا ولا شحيحا ولا جبانا، بل يكون شجاعا. أيها الإخوة، وأعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. أقول بعد هذه أستغفر الله إنه سميع.